السلام عليكم يا وجه الخير، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ تصبحوا وتربحوا ان شاء الله يا ربي. كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنىكم ان شاء الله دائما تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة باذن الله يا ربي. يلقاكم هذا الفيديو هذا ناشطين ماشطين، هما هادوك 5 5 كما تتشوفوا. بديت معكم من الصباح، انا عاد نرجع معكم ان شاء الله الفيديوهات ديالي اللي هما على قد الحال، اللي هما بسيطين والماكله بسيطة. تنشارك معكم غير داكشي اللي هو ساهل واقتصادي، ما تنشاركش معكم لي حاجة اللي هي غالية. معنا حبابنا كما تتشوفوا راه فطرت الفطير ديالي غير انا بوحدي، سخنت واحد المليويه وداك الطريف ديال البطبوط ها هو باقي. هادشي ما كان، واللي غيفيق من النعاس عاوتاني غيشوف اما يجبد مليويه من الفريغو ويسخنها ولا الخبز ولا المهم اللي قسم الله. ايوا هانتوما معنا، خليكم معايا دوزو معايا النهار ديالي. انا راه عزيز عليا قهوة كحلة ومنع عليا الطبيب مخلطه من شحال هادي، لان عندي الله ينجيكم المعدة من شحال هادي مانع عليا القهوة مخلطه، مانعها عليا اما الحليب بوحدو ولا القهوة كحلة بوحدها ولا اتاي بدون نعناع، ما يكونش فيه النعناع نهائيا، يكون اتاي sec. ايوا خليكم معايا ما تمشيو. ودابا ان شاء الله غنرجع نجمع معكم الكوزينة ونغسل المعينات. تتصبح الدنيا مرونة، والله الا تتصبح الدنيا مرونة. هادو الشيفونه ديال الكوزينة في الليل تندير لهم جافيل واوني، تنكب عليهم الماء سخون تا الصباح تنصبنهم. راكو عارفين النهار كامل هما في الكوزينة، مسحي من هنا عاود من هنا، مسح بهم بوطه، ضروري خصهم الغسيل كل ليلة، خصني نرقدهم بحال هكا. الصباح تنصبنهم وتنعصرهم ونشرهم، تنستعمل غير وحده، ملي تتوسخ الاخرى تنحيدها تاني عاود تندير الاخرى. ايوا هذه هي الكوزينة، هذه هي الروينه في الكوزينة كما تتشوفوا راه باقا كيف ما هي. في الليل تنكون عييت صافي صافي، غير تنصلي العشاء تنحط لهم العشاء تيتعشاو، تنجمع من حداهم المواعن صافي، تنمشي نشد الملايه. ها نتوما الروينه كيف ما هي. هذا الحليب فيضتو على البوطه، تنعيا ما نحضي وتيفيض ليا، ما عندي ما ندير قبلوا عليا. وهذا الحليب اللي تيبقى شايط، حيت دابا الكرتونه ملي تنحلوها تبقى نخوو منها كل نهار، تخو منها القياس، حيت كاين اللي ما تيشربش الحليب تبقى محلولة، تنشدها انايا ونديرها لكم في راسكم، وشي تيعلم شي تلعب مول شي. تنشد داك الحليب كامل تنفيضو، دابا راه درتو في هاد الكاسرونه هادي، تنفيضو ونغطيه ونخليه تيبرد، وملي تيبرد تردو الكرتونه ديالو، ولا تندير ليه القراعي ديال الدجاج، القراعي الكبار ديال ال confiture ما تلوحوهمش، دائما غسلوهم بالماء طايب وتبعوهم بالماء البارد باش يتعقموا مزيان، وتبقاو داك الحليب فيضوه وخليوه تيبرد، عاد خووه في القراعي وديروه في الثلاجة، تيبقى معاك اختي الكريمة مده طويلة. فوقاش ما بغيتي الحليب تجبديه وتدفيه بدون ما تتفيضيه، تيكون اصلا هو فايض. فوقاش ما بغيتي الحليب تتلقاه واجد، ما تيخسر ما والو، تيبقى معاك زعما سيمانه هكاك ولا اكثر، وانتي تتجبدي منه وتتسخني. ولكن الحليب اي حليب، حتى الحليب العادي تدير ليه نفس الطريقة. الحليب العادي ديال 4 دراهم حتى هو راه نفس الطريقة، تنشدو حتى هو وتنفيضو الا شفتو غيخسر، لان هذاك راه اكثر من الحليب الاخر. تنشدو تنفيضو، وملي تيبرد تنديرو في القرعة ولا تردو الكرتونه ديالو تنسد عليه، ولكن يكون بارد تيبرد مزيان. ايوا دابا ان شاء الله يا ربي غندوز معكم المعينات ديالي، نغسلهم وننظف الكوزينة، وخليكم معايا فيديو قصير وهكا ديال المعينات وصافي، ونشارك معكم شي حاجة للغدا، حيت غنمشي نطلع على واحد السيدة عيانه الله ينجيكم، ضروري هذاك هو الشغل اللي عندي اللي هو الشغل النيت، هي نمشي نطلع على المريض. بعدا اول حاجة نطلع واحد السيدة مسكينه من العائلة مريضه، وعاد نرجع ونكمل معكم فيديو ان شاء الله. ودابا غنجبد الحوايج من الماكينة ان شاء الله، غنطلع نشرهم، حيت ندورها في الليل باش تيصبحوا، باش ياخذوا داك الشميشه ديال النهار، ماشي نصبنوا حتى نص نهار ونشرهم حتى العشية، وراكو عارفين النهار قصير والشميشه دغيا تدوز من السطح. تنفضل هكا في الليل تنصبنهم ونعصرهم في الصباح ان شاء الله، غير تنفطر تنطلعهم نشرهم. ها انتم راه دايرين ناضيين. نستغلوا داك الشميشه ديال نص النهار الاول، نستغلوها. اما نشمشوا الحوايج هكا الملايات، واما نطلعوا ننشر نستافدوا من داك الشميشه باش ينشفوا لينا وتياخذوا داك الحراره، والحويجات تينشفوا مزيان وتياخذوا داك الحرارة ديال الشمس. صافي تنهبطوهم بكري مع داك العصر تيأذن خصنا نحيدوهم. راكو عارفين دابا في العشية ترجع داك البرد وترجع داك السمرة. تحيدوا الحويجات ديالكم بكري ما حدهم سخان وتطويوهم وهما سخان. صافي بسم الله. الصابون اخواتاتي دائما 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 الحمد لله على هاد الماكن، والله العظيم الا تنحمدوا الله سبحانه وتعالى على هاد الماكن هادو. حتى الاخرين زوينين العاديين، ولكن هادو باش ما كانوا راهم رخاص قسما بالله. الاكثرية في هاد البرد عاكمكم وخشي ودور تجبدي غتنشري. ايوا لا اله الا الله محمد رسول الله. ولكن ما شريناها حتى اللي وقع وقع في الصحيحة. اللهم لك الحمد يا ربي. راكو عارفين اخواتاتي السراول ديال الجين قسما بالله ما كاين عفرش في الارض وضرب بالشيتا. راكو عارفين دوزنا زعما صراحة الله والله الا تماره مع الجينات ومع عاد شريتها، عاد كتاب وعاد شريتها. المهم شريتها شحال هادي دابا تقريبا، دابا راه عندها هادي 5 سنين. اول ماكينة اوتوماتيك هي هادي، كانت عندي غير العادية، ولكن اول اوتوماتيك هي هادي. دابا راه عندي شي 5 سنين هكاك ولا طالعه في 6 سنين. ايوا المهم عتقاتنا والعتق هو الله سبحانه وتعالى. الله يعتقنا ويعتقكم يا ربي من النار. الله يجعل سيدي ربي هو اللي ينفعنا وهو اللي يكون معنا ويكون معاكم ويرحمنا في الدنيا ويرحمنا في الاخرة ويرزقنا يا ربي الطاقة باذن الله باش نكونوا مع وليداتنا ونكونوا مع خوتنا وخواتاتنا المسلمين بالاجر. هذا ما كان. صافي دابا راه خوات، هانتوما خواتاتي ديال صافي. ما ربما تبقى شي تقشيره تندير لديك هادي، ها تيكونوا التقشيرات واحلين هنا تيبقاو التقاشر هنا، ولا شي هكا شي خريقات هكا صغيورين. دائما خصني ندورها بحال هكا، دوروها باش حيت التقاشر تيبقاو لاصقين تما. ايوا هذا ما كان. ودابا ان شاء الله غنطلع نشر معكم الحويجات ديالي باش ياخذوا داك الحرارة ديال نص النهار الاول، ومع العصر هكا تنهبطهم، تنستافد من داك الشمس الملايات ولا الحوايج ولا كلشي. دائما نص النهار الاول، لان ديما البرد راكو عارفين دغيا تيبرد الحال، غير تيأذن العصر صافي الشمس مشات. ايوا خليكم معنا. والكوزينه ديالي جمعتها ومسحت البوطه كتعمر بالحليب. هانتوما سمحوا لي على التصوير تتزعزع حيت السيبوره تهرست ليا، راه شديت التليفون غير بيد. هانتوما مسحتها ونظفتها، ماشي شي مسح حيت انا مزروبه شي شوية خصني نخرج. المهم نظفتها وصافي باش ما تبانش هكاك موسخه ومعلكه. وانا راه ما تنحملش البوطه نرد عليها الغدا وهي موسخه ومقطره بالزيت ومقطره بالحليب، راكو عارفين. وصافي خصني دائما تكون البوطه نقيقيه ومحكوكه والكوكوت محكوكه وتتشعل، يكون داكشي فوق البوطه ولا المقراج ولا، دائما يكون داكشي تيبري. الحمد لله كاين الماء، كاين كلشي، كاين الصحيحة الحمد لله، اللهم لك الحمد. علاش بنادم يبقى يتعلك ويتوسخ؟ طيب الانسان يكون نقيقي في حياته، الله عز وجل تيبغي نلقاو، علاش حنا ما نكونوش نقيين؟ صافي. وهذيك القهوة باقا والحليب خليتهم تمايا حتى يبردوا، داك الحليب تيبرد نردو هذاك نخوي في القرعة ونديرو في الثلاجة. ايوا هذه هي كوزينتي، وهذه هي راه دغيا مسحت ونظفت فيه ساعة، واخا تيصبح الحال بارد ولكن نديرو شوية ديال ال courage. ايوا نوضو دغيا دغيا دغيا، وانتي تيسخن فيك الدم الطاقة تتجمعي شوية ديال الطاقة. ايوا انتي نظفتي كوزينتك. ودابا غنرجع معكم الغديوه ديالي اللي هي بسيطة، نرد معكم شوية ديال اللوبيا. ها هي جبدتها من ال congélateur غير شوية تكون هكاك رابعه، تتبان لكم راها رابعه. ملي تنرطبها تنفرقها، كل مرة تنديرها في ميكه، هاد الميكه اللي بقات تتجي ساهله، mais تتكون هكا مرطبه في ال congélateur تجيكم ساهله، واخا تتنساوها راه شي مرة تنساوها ما ترطبوهاش، ملي تنديروها في الفريكو تلقاوها ساهله. المهم اللوبيا عندي معكم بصيله هنا خضاريه وقزبر ومعدنوس هو في الميكه، وداك المزيوده راه هي، وداك الميطيشات صغار، وحط طريف ديال الكنور صافي، وعطيريه. عطريه ضروري تنديرو سكينجبير وخرقوم وشوية تحميره وشوية الهريسه الا كانت، الا تبغيوها، وسكينجبير ومليحه والثومه. ايوا هادشي هو اللي تيكون في اللوبيا وعدس. وإلا بغيتو تضيفوا شي حاجة اخرى، شي توابل وحده اخرى، راه بالعكس راه تزيد النكهة، تولي بنينه احسن. ايوا خليكم معايا، ضروري خصني نقطع باش ندير هادشي حيت شده التليفون عبيديه، سمحوا لي بزاف. تنشري السيبوري ان شاء الله وتشوفوا داكشي كما تنقطعو كما تنحطو، غير سمحوا لي دابا وصافي، قبلوا لي على هذا الفيديو هذا. وانا قررت ليها كلشي، قررت ليها القزبر ومعدنوس، داك الميطيشات راهم قسمتهم على النص صافي، والعطريه كما تتشوفوا ها هي التحميره والابزار والخرقوم وشوية د الكمون، سكينجبير ومليحه وبصيله. الثومه ما بقاتليش، غردها طيب وعاد نمشي نسخر ونجيبها معايا ان شاء الله. فيما تنخرج ننسى هاد الثومه ضروري في الطياب. الثومه انا ولفت الثومه، ما يمكنش ليا نطيب بلا ثومه. دابا غنحطها طيب وغنمرقها وغنمشي ان شاء الله نجيب معايا الثومه، نجيب السخيره اللي خصاتني كاملة. اللي غنجيب غنشاركو معاكم داكشي اللي خصاتني، اللي ما عنديش صافي. دابا غنردها طيب ان شاء الله. راه ما تنقليهاش نهائيا، تطلع فيها الغليه صافي وتنمرقها direct وتنسد عليها. انا درت غير فهاد القويميله هادي، ما عنديش بزاف د اللوبيا كما قلت لكم، راه غير رابعه ما كاملاش. وغنرافقها ان شاء الله بشليضه وبطيطه مسلوقة مشرمله. ايوا ضروري، راكو عارفين نزوقوا الطبيله ديالنا، واخا اللوبيا ضروري من شليضه ومزيودات وزويتنات حارين هكا محمضين مشرملين ضروري. ايوا هذه هي اللوبيه ديالي راه تطيب، تتبان لكم الكاميله كبيرة واقيلا. الكاميله راه غير صغيرة، تتهز غير داك الربيبعه، عدس ولا لوبيا، المهم داكشي اللي هو قليل قليل في عين الشيطان وصافي. وما الحمد لله كلشي كاين، اللهم لك الحمد، الحمد لله على النعمة ديال الله، الحمد لله نعمه الله كثيرة لا تحصى ولا تعد بثمن نهائيا، ولا تتعبر بشي ميزان نهائيا، خير الله كثير، اللهم لك الحمد. راه مرقتها، درت ليها مريقه القياس اللي غطيب فيه باش ما نزيدلهاش الماء نهائيا. راه عاد طالعه بالغاليه، راه غير من الشوفه فيها راه تتبان لكم بنينه بلا ما نشكر راسي ياك، خليكم نتوما تشكروني ان شاء الله. صافي دابا غنغطي عليها وغنقص عليها ونخليها طيب على خاطرها، غنقص عليها البوطه صافي وغنخليها طيب على خاطرها حتى طيب ان شاء الله باذن الله. نرجع معكم. وهذا هو الغديوه ديالنا كما تتشوفوا، وديالنا طاب. هذه هي اللوبيا ديالي، جات يا سلام، جات بنينه. ما شهيناكمش اخواتاتي، كل وحده خيرها في دارها، راه غير تنشاركوا معكم فيديو وهذا مكان. تتجي معلكه كما تتشوفوا. الصلاة على النبي، سمحوا لي الغطايه خفتها طاح تهرس. وهذه واحد الفليفله ها هي، وهذه بطيطه شرملتها حتى هي تتجي لذيذة. سلقت البطاطا ودرت مليحة والزيت والبصله الخضاريه، درتها في المقله حتى تشحرت ليا داك البصيله وتحمرات، عاد خويت عليها البطاطا، حيتها من الماء خويتها على البصيله، ودرت شوية د الكمون. ها هو ما قويتش حيت تيمرر الماكلة، درت عا شوية شوية باش ما تبقاش الماكلة هكا ضايعة. كل واحد يدير على حساب الافراد اللي عنده في الدار. وهذه هي اللوبيا ديالي، بسم الله. تتجي معلكه، تتجي ما نقولش لكم. اللوبيا دائما خليو ليها شوية ديال لاصوص باش الانسان يلقى فاش يغمس. وداك الفليفله انا تنفضل هاد الفلفله هادي على الهريسه. وهذه البطيطه عاود حتى هي. الصور تيجي شي شوية هكا وتتحرك، ولكن ما عندي ما ندير، سمحوا لي شاده غير بيد وحده، داكشي علاش نصور ونقطع. الدراري هرسوا ليا سيبوره والله الا خلاوني زعما بلاش، ولكن اش غنديروا، هادو هما الوليدات الصغار، ضروري خاصكم الا جاو الدراري للدار ولا ديالكم ضروري تحيدوا اي حاجة عندكم عزيزه ولا اللي غتهرس حيدوها ضروري. هادو هما الدراري الصغار، ولا لا يخطيهم من شي دار، لا يخطيهم، واللي عنده وليداتها الله يخليهم ليها. كلشي راه تيكون صغير وكلشي تيكبر وكلشي تيدير العقل، خاصها شوية الصبر. هذا ما كان ضروري ما نصبروا، حتى داك الصغار راه تيكبروا تيديروا العقل، خصها الوقت وشوية الصبر. وهذا ما كان. حيد عليا هذه من هنا باش ندير لكم التصويره ديال ال miniature. صافي هذا هو الغدا ديالنا، شاركناه معكم. الغدا بسيط وتيجي بنين وتيجي لذيذ. كل واحد يتمشى على قد حاله، هذا ما يتمشاش على اكثر من الخطوة ديال رجليه. وما كاين باس هذا البرد هذا، ما كاين باس من القطنيه ويدخل عليها شي شلاضه سخونة. انا دخلت على اللوبيا، دخلت عليها هاد البطيطه هادي، سلقتها وشرملتها بالبصيله مشحره وشوية الكمون ومليحه والزيت. صافي ساهل ماهل على قولة الله اكبر، الدور تتأذن. وانتم اخواتنا في الله، اخواتنا الكريمات، هذا هو الغدا ديالنا شاركناها معكم. حتى الفيديو جديد ان شاء الله باذن الله. خليتكم على خير، انتم بصحتكم وراحتكم وغداتكم.